Hi guys، كيفكم؟ اليوم رح نشتري أغراض زينة رمضان عشان رمضان باقيله أقل من شهر. حطوا like واشتراك، وينعد علينا وعليكم صحة وسلامة يا رب. اللهم بلغنا رمضان. إن شاء الله نلاقي زينة حلوة. وأنا بحبكم كتير، وهي أختي يا guys. فرج على الشباك. مرضانة شوي، ادعوا لها الله يطيبها. اليوم اشترينا زينة رمضان وهسه راح نركبها بالبيت ونفرجيكم اياها. حطوا like واشتراك. رمضان كريم علينا وعليكم. رمضان كريم علينا وعليكم. أنا بحبكم كتير كتير كتير. إن شاء الله تكونوا بخير. الله ينعاد علينا وعليكم ويجي الخير في بالكم. ما حطينا لكم موسيقى عشان نسولف معكم. بحبكم كتير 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 كتير. حطوا like واشتراك وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. رمضان كريم علينا وعليكم. كل عام وانتم بخير علينا وعليكم. احنا كثير بنحب شهر رمضان عشان في الغفران والخير. لا تنسوا تحطوا like و subscribe. تابعينا، بنحبكم. يلا. like و share و subscribe. لا تنسوا ال like وال share وال subscribe. Bye. كل عام وانتم بخير، ينعاد عليكم بالصحة والعافية. رمضان كريم. رمضان عليكم يا رب. وهيا guys النتيجة. وهيا guys النتيجة.